معجزة سيدنا سليمان مع الهدهد والملكة بلقيس. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. أنعم الله سبحانه وتعالى على سليمان عليه السلام بنعمة فهم لغة الطير، فكانت الطيور مسخرة له ويستخدمها في عمليات البحث والتحري عن الماء ومعرفة أخبار الأمم والشعوب. من هذه الطيور كان طائر الهدهد الذي تفقده بيوم من الأيام فلم يجده، ولم يطلب الهدهد الإذن بالغياب، مما دفع سليمان عليه السلام أن يتوعده بالعذاب أو القتل إن لم يكن له عذر بغيابه. قال الله سبحانه وتعالى: وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين، لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. غاب الهدهد فترة من الزمن، ولما جاء سأله سليمان عليه السلام عن سبب غيابه، فأخبره أنه رأى في منطقة نائية من الأرض قوما يسمون سبأ، وملكتهم بلقيس ذات الحكم والملك العظيم يسجدون للشمس ويعبدونها من دون الله. قال الله تعالى: فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين، إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم، وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. لما سمع سليمان عليه السلام بذلك أراد أن يتيقن من الخبر لكي يعود عن إرادته في تعذيب الهدهد، فكتب كتابا يتضمن الأمر بعبادة الله وحده، وأعطاه للهدهد وأمره أن يلقيه على بلقيس ملكة سبأ ويراقب ما يفعلون. قال الله تعالى: قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين، اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. فتحرى الهدهد نافذة من قصر بلقيس كانت قد فتحتها لتدخل منها الشمس لتعبدها، وألقى فيها الكتاب، فلما رأته الملكة جمعت القوم واستشارتهم في الأمر. قال الله تعالى: قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. فقالوا لها أنهم قوم ذو قوة وبأس شديد، وفوضوا الأمر لها، فكان اقتراحها أن ترسل لسليمان هدية ثمينة لتلين الأمر فلا تقوم الحرب. قال الله تعالى: قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون، وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. فلما وصلت هدية الملكة بلقيس إلى سليمان عليه السلام هددها بإرسال جيوشه لها، فقررت أن تذعن لأمره وتسلم الأمر وتذهب إليه. قال الله تعالى: فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. عندما علم سليمان عليه السلام بأمرها جمع حاشيته وطلب منهم أن يحضروا عرشها إليه، فأخبره عفريت من الجن أنه قادر على أن يأتي به قبل أن يقوم من مقامه. قال الله تعالى: قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك
وإني عليه لقوي أمين. واقترح عالم من علماء قومه لديه علم وحكمة أن يأتي به قبل أن يرتد إليه طرفه، فشكر سليمان ربه وأحضر إليه العرش، وأمر الحاشية أن يغيروا فيه قليلا. قال الله تعالى: قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك، فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. وأمر سليمان عليه السلام الحاشية أن يغيروا من عرشها قليلا حتى يرى إن كانت ستعرفه أم لا، فلما جاءت ورأته قالت كأنه هو. قال الله تعالى: قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو. كما اندهشت الملكة بلقيس من قصر سليمان الذي ظنت أن أرضه نهرا، فلما أرادت أن تدخله كشفت عن ساقيها، ولما رأت هذه المعجزات أعلنت خضوعها لله وحده سبحانه وتعالى، وقالت: رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. قال الله تعالى: قيل لها ادخلي الصرح، فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها، قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت: رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل